شحال من واحد وشحال من وحده قال لها واحد كنبغيك وصدقاتو ومشات معاه في ديك العلاقة، وديك كلمة تنبغيك كانت في الاخر غير كذوب. المعنى ديال كنبغيك الحقيقي، سمعوا كلمة كنبغيك، هاد الكلمة هادي ولا كلشي كيقولها، الصغير والكبير، ولكن المعنى ديالها الملموس حتى شي واحد ما عارف. كنبغيك ماشي هي نبغيك وانت زاهي، او لا انت فرحان وعندك الفلوس، او لا وجهك منور، او لا بالك مرتاح. كنبغيك هي نبغيك بدموعك، بالحزن ديالك، بالهالات اللي فيك تحت عينيك، بروحك المكسورة، وجهك اللي كله حبوب. نبغيك بالفقر ديالك، بالمشاكل ديالك، بالهم ديالك، ونبغيك حتى بالكلام اللي كتقول وانت سارح وانت غارق وسط الهموم ديالك. نبغيك بهبالك وقلة عقلك، نبغيك نبغيك بالتفاصيل اللي كرهتيهم انت فيك واللي خلات كلشي الناس تبعد عليك بسببهم. نبغيك وانت في أسوأ حالتك، وإلا كان العكس ديال هادشي فخصك تعرف بأن اللي بيناتكم عمرو كان حب. ماشي حب كيتسمى غير حب المصلحة. وواحد النصيحة بغيت نعطيها لأي بنت، نصيحتي لك أختي، سمعي وعطيني ودنيك. سمعي وعطيني ودنيك ومزيان. نهار تبغي شي ولد الناس بغيه كيف ما هو وافتخري به كيف ما هو، حيت الأغلبية ديال البنات دابا كتقول لك إلا ما كانش زوين وكانوا عنده الفلوس ما عندي ما ندير به. وهاد الهضرة بطبيعة الحال كيقولوها غير الجيعانات، حيت اللي شبعانة في دار باها وتربات على القناعة عمرها تطمع في شي ولد الناس. بالعكس خصها تكون ليه السند وتوقف معاه، توقف في جنبه في ذات الوقت اللي ما عندوش حتى درهم في جيبه، حيت الأرزاق بيد الله، وواحد النهار حتى هو غادي يسهل عليه الله داك الشخص. اختي راه ربي اللي خلقه ماشي انتي باش تقولي عليه خايب، راه كاع خلق الله زوين منك انتي وجبد. لذلك صبري معاه واحد النهار غادي يوفقوا الله. وهذا الكلام هذا راه موجه حتى للدراري، لان حتى الدراري ولاو كيبغوا بنت زوينة وعندها الفلوس الى اخره. داكشي علاش الا عندك شي شخص كيبغيك كيف ما انت احمد الله وشكره، لان هذاك هو النصف الثاني ديالك، وهذاك هو الحب الحقيقي، ماشي الحب المزيف وحب المصلحة. وسعدات اللي عنده هذا الشخص في حياته، واي واحد عنده هذا الشخص في حياته وكيبغيه كيف ما هو يصيفط لي هذا الفيديو هذا. وسعداتكم والسلام عليكم.